أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا لكم من جديد، ووصفة جديدة لعلاج البرد والسعال والأنفلونزا. هذه الوصفة هي وصفة مجربة وأعطت نتائج جيدة، وهي وصفة معترف بها في الأوساط الطبية ومعترف بفعاليتها. هذه الوصفة تتكون كما تشاهدون من عنصرين اثنين فقط. هناك العسل كما تشاهدون، ومن المفضل أن يكون عسل من نوعية جيدة، أي عسل للنحل وليس عسل متكون من السكر. ثم هناك الليمونة مع كأس من الماء. هذه الوصفة هي وصفة جيدة جدا وفعالة، وستعطيكم نتائج جيدة إن شاء الله. فكما هو معلوم أن من خصائص العسل أنه مادة مضادة للجراثيم، ويساعد على التخلص من البكتيريا الضارة المسببة للسعال. كما يحتوي العسل على مواد غذائية حيوية مثل البوتاسيوم والكالسيوم والمنغنيز والفوسفور والنحاس، وهذه المعادن يحتاجها الجسم بشكل ضروري وأساسي للعمل بشكل طبيعي. كما أن العناصر الغذائية الموجودة في العسل تساعد في إصلاح وتحفيز نمو الأنسجة. كما أن هذه المواد الغذائية أيضا تعمل بمثابة مضادات للأكسدة، وتساعد في القضاء على الجذور الحرة الضارة بالجسم. فيما يخص الليمون الحامض فأيضا هو مفيد جدا للجسم، فهو أحد ثمار الحمضيات الغنية بالفيتامين سي، حيث أن كوب واحد من عصير الليمون يوفر ثلث الحاجة اليومية الموصى بها من هذا الفيتامين. ومن المعروف أن فيتامين سي يساعد الجسم على بناء وتقوية المناعة، والمواد المضادة للأكسدة الموجودة فيه تساعد في إصلاح ومنع تلف الخلايا، كما أن له خصائص مضادة للجراثيم والفيروسات القوية. فيما يخص طريقة الاستعمال، سنأخذ كوب من الماء الدافئ كما تشاهدون، وسنضيف له ملعقة من العسل، نقوم بتحريك هذا الخليط جيدا حتى يمتزج الماء والعسل، ثم نضيف قليل من الليمونة الحامضة، ملعقة هي كافية.
ثم نقوم بخلط هذا المزيج جيدا حتى تمتزج جميع العناصر. يستعمل هذا الشراب مرة إلى مرتين في اليوم، وعند الحاجة، أي عند شعور بالسعال يمكن استعمال كوب إضافي. وهذا الشراب يمكن أن يستعمله الأطفال الصغار والكبار. هذه الوصفة هي بطبيعة الحال وصفة فعالة لعلاج حالات البرد والسعال والأنفلونزا، وهي مفيدة جدا وجميلة جدا لعلاج هذه الحالات. جربوها وستعطيكم إن شاء الله نتائج جيدة. إذا أعجبكم هذا الفيديو اشتركوا في قناة صحة وتغذية لكي يصلكم كل جديد، وفعلوا الجرس، وشاركوا هذا الفيديو مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.